اليوم بنتعرف وياكم شلون تقدر تستعد حق ايفرست وشنو الاشياء اللي توديها وياك. من المعروف ان ايفرست الرحلة تستغرق من 11 الى 14 يوم، فخلال هذا الفيديو راح نتعرف على الاشياء الاساسية اللي توديها وياك حق هذه الرحلة. رقم 1 الشنط. في 3 انواع من الشنط تحتاج. الشنطة الاولى اللي هي الباك باك. الباك باك هي الشنطة الرئيسية اللي راح تحط فيها اغراضك اليومية اللي راح تستخدمها بشكل يومي. بالنسبة حق الباك باك في منها احجام، فالحجم المثالي حق هذه الرحلة بيكون من 55 الى 60 لتر. الشنطة الثانية اللي تحتاجها اللي هي الدي باج. الدي باج تحتاجها في فترات لما يكون عندك تكيف في منطقة معينة ليلة او ليلتين او 3، فهذه الشنطة تحتاجها لما راح تسوي هايكينج حق ساعة او ساعتين. بالنسبة حق الحجم، حجم الدي باك يكون عادة من 15 إلى 25، وهذه الشنطة بتكون خيارية إذا أنت تشوفها أنها مناسبة أو تحتاجها حق فترات الهايكينج حق الساعة أو ساعتين فتجيبها وياك. رقم 3 بتكون الدافل. الدافل هي بتكون شنطة بعد خيارية إذا أنت ناوي أنك تودي وياك بورترز أو حمالي يشيل شنطتك، فتحتاج هذه الشنطة تحط فيها الأغراض اللي ما تستخدمها بشكل يومي تكون على ظهر الحمالي. ومثل ما قلنا هذه الشنطة بتكون خيارية. الحجم حق هذه الشنطة بيكون 50 لتر. رقم 2 بتحتاج 3 أنواع من الجاكيتات. الجاكيت الأول اللي هو الفليس يكون خفيف وزنه، مصنوع من القطن، تقدر تستخدمه فترات النوم، هو بيكون خياري لك إذا أنك تحب توديه وياك. الجاكيت الثاني بيكون الداون جاكيت، وهو أهم جاكيت تحتاجه حق هذه الرحلة. الداون جاكيت فيه منه باورز. الباور اللي تحتاجه حق هذه الرحلة بيكون من 500 إلى 600، بيكون مناسب حق أجواء هذه الرحلة. رقم 3 بيكون الرين جاكيت. الرين جاكيت بتحتاجه في فترات المطر. ثالثا البوت. تحتاج تراكنج بوت، من المهم انه يكون من شركة معروفة، لان هذه الجوتي او البوت راح تستخدمه طول فترة الرحلة اللي هي 11 او 14 يوم، فانت تاخذ شيء انه يديم لك حق طول هذه الفترة وما يخترب. بالنسبة حق الجوتي اللي راح تستخدمه والبوت يكون ميد بوت وفي بروتكشن حق الانكل، ويفضل انه يكون ووتر بروف. 2 بتحتاج سليبر، اي سليبر عندك في البيت، اهم شيء انه يكون وزنه خفيف. بالنسبة حق تراكنج بولز بتكون خيارية، ولكن انصح فيها لان هي راح تساعدك في اوقات الصعود والنزول من على الجبل. رابعا بتحتاج البيس لاير. البيس لاير تكون بنطلون وتي شيرت، هذه تستخدمها فترات النوم والايام اللي تكون فيها باردة او انك بتطلع في فترات النهار او بالليل. ثاني شيء تحتاج عدد 3 إلى 4 تيشيرتات يد قصيرة في فترات الهايكينج أو التراكينج حزة النهار. 3 بتحتاج عدد 2 إلى 3 تراكينج باندز. هذه الباندز تنفصل من النص فتتحول إلى شورت وتكون بنطلون. 4 بتحتاج عدد 3 إلى 4 جوارب سوكس مصنعة من المارينا وول. من مميزات المارينا وول يكون خفيف وزنا ويكون سهل التنشيف. 5 بتحتاج قفازات الحماية عن البرد. بالنسبة حق القفازات في أنواع من القفازات، في النوع الثقيل وفي منه النوع الخفيف، فيفضل انك تودي النوع الخفيف. وما ننسى الوينتر هات اللي بتحتاجه في الأيام الباردة. 5 للحماية من الشمس بتحتاج إلى كاب للحماية من الشمس خلال فترة النهار اللي راح انت تسوي فيها الهايكينج او التراكينج. 2 بتحتاج الى الباف. الباف يكون حماية للرقبة وحماية للوجه. 3 بتحتاج واقي للشمس اللي هو السان بلوك للحماية من أشعة الشمس في النهار. 4 مرطب للشفايف. 6 بالنسبة حق النوم بتحتاج سليبنج باج. سليبنج باج في من أنواع،
فالنوع المثالي حق هذه الرحلة بيكون -0. سابعا بالنسبة حق الأغراض الشخصية بتحتاج إلى شامبو وفرشاة أسنان ومعجون أسنان، وتحتاج إلى صابون للجسم، بالإضافة إلى المناديل الرطبة أو سانيتايزر. 2 بالنسبة حق مطارات الماء الووتر بوتلز بتحتاج عدد 2 يكون كل واحدة منهم لتر واحد. 8 الصيدلية الشخصية. الصيدلية الشخصية أنت تحدد الأدوية اللي تحتاجها حق هذه الرحلة مثل البنادول والبلاسترز ويا الشاش. ثانيا إذا كانت عندك أدوية شخصية تستخدمها ما تنسى أنك تجيبها. وفي الختام نشكركم على المتابعة ونتمنى أن استفدتم من هذا الفيديو، وإذا عندكم أي أسئلة أو اقتراحات تكتبونها لي في الكومنت، ولا تنسون اللايك والاشتراك. شكرا.